هبلتوني هبلتوني هبلتوني. يعني من نهار اللي خرج Resident Evil 8 بديتو يوسف لعب Resident Evil 8، يوسف لعب Resident Evil 8، يوسف لعب Resident Evil 8. صراتكم باه هكذا راكم درتو لي في راسي. ميرسي. وليت نروح نفطر نلعب Resident Evil 8. ياو نروح نستقهوى، قلت لك نلعب Resident Evil 8، نفتح الطاقة. اسمع، العب Resident Evil 8 ولا نسبك بنتي وباطي. واش بيكم مقلقين؟ وشي هذا مالكم يا الرباني؟ رجعتوني سطايفي وهراني à la fois، هبلتوني. Équipe انا نلعبو Resident Evil 3 كي نكملو نروحو ل huit، ماشي نلعبو 3 ومن بعد نروحو ل huit نعاودو نرجعو 3، شغل تصرا تكتوكا. Bon jeu كومونديناه، enfin كوموندوه la page Select Game Store اللي هما sponsor تاع هاد la vidéo كالعادة، les liens تاعهم راكم تصيبوهم لتحت. Donc هاد ليامات l'équipe يلحقني ال jeu، غير يلحقني نبداو directement parce que موش disponible في ال PlayStation 5، c'est pour ça كوموندوه لي Select Game Store، غير يلحقني نبداوه directement. ما تنساوش l'équipe شوية دعم، خليو j'aime تحت la vidéo، ديروا commentaire شباب، بارطاجيو مع صحابكم، بلا ما نوصيكم نبداو la vidéo. واش لي خي، واش la famille، توحشتكم توحشتكم من الراسه تاعكم. مرحبا بكم معنا في la quatrième partie ب le jeu Resident Evil 3. كيما شفتوا المرة اللي فاتت كنا حابسين لهنايا، العميق هذاك حبط لل sous-sol، او كاين sous-sol شغل une cave تحت السبيطار مخبيين فيها الدواء، ومرات خديجة شغل غير قلت لهم وراه العميق وراه توحشتو، بعد قالوا لها تحت، قلت لهم نحبط نعاونو. Donc voilà شنو هذا يتفتح بكروشي. عرفت كاين بزاف عفايس هكذا بيبان يتفتحوا بالكروشي في السبيطار. دوك نروح نضربو دار عليهم، نشوف هنا واش كاين. دروج راني حابط، وقيل من طريق sous-sol parce que راني حابط، parce que automatiquement sous-sol جاي تحت الارض منطقيا. Okay او راني في ال sous-sol خاوتي، وشفتوا هذا الباب في الاول بصح ما قدرتش نفتحو parce que ما كانش عندي crochet. Voilà راني في ال sous-sol، ها ما عندك كاميو ثاني تحت. Voilà قلت له ça doit mener sous terre، معناتها هذه تدي تحت الارض. Okay والله غير عرفتها، والله غير عرفتها. وكان عندي وكنت نلعب بالعميق هذاك شفت هذا الباب بصح ما كانش عندي crochet. Okay نسيت كاع باش نرجع نرفد نفتح les casiers اللي فتحوا بال crochet، mais معليش normal. احسن gamer ما يحتاج سلاح ولا يحتاج كش حاجة باش يربح، انا احسن gamer. فهمت انا علاش يحكمني الجرب كي نكون نلعب في ال jeu، يبدا يكون في ني في خدي خير عشمو. كليك كليك او Umbrella ليك ليك ليك. انا تبان لي هذيك كاع جاية تحت لا عباك Umbrella هذيك شغل كتكونترولي كاع هاد البلاد. واش صرا؟ واش صرا؟ ايه حبط هذه. Okay نشوفوا واش كاين منا. شغل Umbrella كتكونترولي كاع هاد la ville، la police عندهم علاقة ب Umbrella، السبيطار شوفوا الكاميوات تاع واسمو تاع Umbrella. تحير ولا غير تحير. ايماجينيو زعما تعرفوا هذيك la marque هذيك تاع Lacto Fibre اللي يهبلونا بال publicité هذيك تاع ضربه ضربه، كيقول لك Lacto Fibre ضربه ضربه سيك ضربه ضربه. شفتوها يا اخي؟ ايماجينيو Lacto Fibre ثاني راهم يخدموا في هذاك Lacto Fibre شغل الفيروس باش يرجعوا الناس des zombies. بالكم تشوفوا Lacto Fibre اختيكم. شنو هذا؟ Gamer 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 pochette. او antique. واش قال لك note relative à l'ascenseur؟ لا والو غير عيو برك، غير عيو برك مول ال jeu. ماذا بيك ما تكثرناش من هاد الهضرة هذه العيانه هذه، ما عندناش الوقت. وشنو هذا؟ مغلوق، باب مغلوق. Okay ليكم هاد ال sous-sol كاع راه جيك شغل ال sous-sol جاي تحت واسمو تحت سبيطاريه جدك. اوه كلب، هاو كلب، هاو المسموم، هاو واو، هاو واو، هاو العريان ال voyou مريول مريول. يا جدك شنو يدير هنا؟ شنو هذا؟ تسمى هذا هو ال sous-sol بصح هذا مش حاب يطلقني، مش حاب يخليني tranquille. وشنو هذه؟ يا جدك. صبر دقيقة دوك يا حي يا حسرة. ما بيش واش دار خاوتي، دار حاجة ما بيش واش دار. خصوني fusible كيما هذا نشتو تحرقوا، خصوني زوج يا حسرة، خصوني ثلاثة. حسبي خصوني زوج. معليش normal. احسن gamer يفهم في التريسيتي. دوك نجيبهم هاد les fusibles. Normalement هذا يتفتح كيما تاع من قبل. يجيب لك خلع. جدك شنو هذا الزومبي؟ يا جدك شنو هذا الزومبي؟ شوف اش داير زومبي مسلوخ. ليك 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 يا جدك. قلت له il se régénère معناتها يعاود يبرى يعاود يحيى. يا جدك ليك ليك كيفاش داير ليك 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 ليك. شبه الفريسه تاع العيد. اش كيذبح لك باش تعلقوا والله غير شباله. معليش روح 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 وراه وراه مازال ثم. ليك ليك الكلب ليك وراه. او شاد راسو. اشرب Lacto Fibre، اشرب Lacto Fibre باش تموت تانا وجدك. Okay اصبر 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 راني شفت حاجة. Gamer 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 fusible صح. نحوس على ال fusible الاخرين normalement من هنايا. احسن بك راني احساس الحاسة السادسة تاعي تاع ال gamer راهي تقول لي بلي راح تتبردل، ما بيش علاش. وراهم les fusibles تاع شكوبي هادو وين راهم؟ كاع وقت يا جدك وسر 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 يا جدك كلب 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 كلب. اصبر دقيقة اصبر دقيقة. هاي ددوش ددوش. هاي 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 نعل جد باباك الحلوف. gamer gamer يا باباتش. دايما نقول ما نفتخرش، دايما نقول ما نفتخرش. bon منا ما كان والو. هو ايه الكلب هذاك هو اللي راه يدير لهم هاك، الكلب هذاك هو هذاك المسموم هو اللي راه يطلق فيهم عليا، على بالك طحان هو يجي يخرج عليه راس راس. الله يعطيك كيفاش خلعني، يجيب لك خلع ان شاء الله. استنى دقيقة نقص شوية في ال son. okay خلعتني خلعتني خلعتني، يجيب لك خلع ان شاء الله. عندك هذه السكوتش بالاصفر معناتها تقدر تفوت، معناتها تقدر تمشي. كتبوا سكوتش بالاصفر معناتها انت ما تقدروا تفوتوا. gamer هادو النصائح تاع احسن gamer. ماركو normalement كي نعود نهضر نتوما تحكموا ورقة وتبداو تكتبوا في النصائح. واش كاين من هنايا؟ okay اني شفت حاجة، اني شفت حاجة خاوتي، انا شفت حاجة. استنى دقيقة نطلعوا نشوفوا منا واش كاين. وشنو هذا؟ يا جدك باش كواكم. استنى دقيقة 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 برك ما تقلقش. voilà ما توقع ما توقع normal. ليك ليك ما يبوش ليك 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 راه الفور يخرج منه. موت. يا جدك كيفاش داير هاد الزومبي، يا جدك كيفاش داير هاد الزومبي، زومبي مسلوخ. وشنو هنايا؟ واش كاين منا؟ اوه هنا نهار اللي جيت مقبل. okay هذا الباب اللي كان مغلوق اللي ما حبش يتفتح لي. علاش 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 من الاول ما تفتحليش هذا الباب؟ علاش تعيي فيا يا اللي خدمت هذا ال jeu؟ ومن واش كاين؟ okay بدنا نهبط برك صح. حسنا نعاودو نرجعو. عباك اليوم غادي حاب نكمل اليوم jeu parce que خرج Resident Evil 8 باش نبداو ال huit، parce que هبلتوني في les commentaires ملي خرج ال huit. يوسف خرج ال huit، يوسف خرج ال huit وانت تلعب في ال trois. خلاص يا ربي خلاص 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 يا ربي الحين نلعبوه ال huit ما تقلقوش. من واش كاين؟ اوه هنا راه كاين عفسه واقيلا، هنا راه كاين عفسه. هذه لازم نطلعها. okay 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 معليش معليش. استنى تشوف وشنو هذه، وشنو هذه؟ ها عندك طلعت من جبتها زهر mais معليش احسن gamer même كي تجيبها حاجة زهر تجي شابه. okay وشنو من هنايا؟ واش كاين منها؟ وشنو هذا؟ خاصوني زوج les fusibles parce que علاش جبت واحد. راكم تسمعوا خاوتي؟ يا جدك واش صرا؟ يا جدك les zombies واش صرا؟ يا خاوتي شوف شكون خرج فيا، شوف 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 عادل سويسي. يا جدك خاوتي راه موراي les zombies. ماشي وقتك ماشي وقتك ماشي وقتك ماشي وقتك. مالي مالي مات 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 مات. يا جدك ليك شحال من زومبي. يا جدك الكلب الكلب شوف واش راه يدير ليه. منا ما كاين والو ما كاين والو من هيك. دوك نعاودو نرجعو بالك كاين سلاح ثما ولا شي عصا munitions ولا واش كاين هنا؟ والو عطاني غير poudre noire باش نصنع سلاح. نحوس على ال fusible نحوس على ال fusible يا راس البغل. اوه هاو ال fusible. اسمح لي اسمح لي سبيتك اسمح لي باش بالعني انا رايت parce que اني متحمس. okay عندي deux fusibles تما شحال بقاو لي؟ بقى لي واحد. وراه نسيب جدو انا ال fusible تاع الخرا هذايا. انا بديت نفشل بديت نجوع pourtant كليت حبه بقلاوه. bon خاوتي نروح نحطوا هذوك زوج les fusibles parce que شادين لي بلاصة من بعد نعاود نحوسوا على الثالث parce que شدوا لي بلاصة باطل وهذا ما كان. احبطي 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 احبطي. وراه مازال ثم. اوه الكلب راح شفتيه شفتيه شفتوه اسمعوا لي قلت لكم شفتيه شفتوه راح راح الكلب. bon هذا fusible واش من numéro؟ quatre. لازم ولازم بالترتيب يا حي. okay هذا واحد وهذا trois. okay خصني fusible numéro deux numéro deux numéro deux numéro deux. نروح نحوزو عليه ونجو. شو numéro deux هي deux و two فاهم؟ هذه لغة تاع احسن gamer. هذا ماشي ال compteur هذاك، ماشي هذيك العفسة اللي يسق فيها ال fusible هذاك. gamer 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 حبيبي حبيبي gamer. voilà اي voilà هاي activer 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 عمري. هاي راح راح. ليك ليك، راح الكلب، راح الكلب، ماشي يبقى لهنا parce que على بالو بلي انا يا حسرة. ناضو يا جدك، ناضو واسمو هذاك اللي عنده مؤخره في راسو، يا في زوج. موت موت موت، يا جدك راه بزاف، راه بزاف، ما تجلم. اصبر دقيقة، اصبر دقيقة. لحسني لحسني لحسني. وجهك اطلق جدي، اطلق جدي. يا جدك راح يسرطني، راح يسرطني. اصبر دقيقة، اصبر دقيقة، اصبر دقيقة، اصبر دقيقة، اصبر دقيقة، حسنة دقيقة. يا جدك خاوتي شفتك كيفاش باسني. One eternity later. فكرني كي تلاقى مع la famille يبداو يسلموا عليك نهار العيد، سو كي تلاقى مع هذيك جداتك ولا عمتك هذيك اللي professionnelle في البوس، فاهم، اللي معاوده فمها اللي ما عندها سنان وتخبطك بوسه تبصك كاع. يا جدك بصني كاع. Poursuivre نيكولاي. قال لي essaie تحكم هذاك المريول، هذاك الكلب. OK، قال لي poursuivre نيكولاي، قال لي لازم تحكمه. OK صح، وراني هنايا. هرب هرب، كان واقف هنا الكلب، كان هنا الكلب. الحاجة اللي ما قدرتش نفهمها واش يحوسنا على جدي بكل بساطة، والله ما فهمتش. وشنو هذا؟ Rapport واش صرا؟ واش صرا؟ واش كاين يا جدك؟ شكون اللي جا؟ ما تقولش اوه غير حبيبنا هذا برك، حسب لك الزومبي ولا كاش عفسه طلعت ليا. اوه انتيك قال لهم باللي الدولة يا اخي هادو راهم يحوسوا على فيروس باش يمدوا للدولة باش يحبسوا القصف، ما يقصفوش هذيك البلاد. قال لهم c'est bon، هضرت معاهم، قال لهم رايحين ينيغوسيو معانا. OK قالوا لهم لازم تجيبوا لنا ال vaccin قبل الوقت. دوك نفهمكم، استناو. OK قال لهم c'est bon، قال لهم هضرت مع الدولة، قالوا لهم y a pas de souci، خلاص ما كاينش مشكل، جيبوا لنا غير ال vaccin برك ونحبسوا القصف، من نقصفوش هذه البلاد. قال ال vaccin راهو من ايه c'est logique، c'est logique parce que الطبيب راه مخبيه لهنايا. يروح روح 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 على البغل. OK روح روح روح. وش بيك؟ استنى دقيقة. الكلب كيقولوا les femmes d'abord، عليك طبع فيه على راسي. ها وقيلا ثاني من جماعة Umbrella هذوك الكلاب. Voilà الفيروس راه هنايا، donc لازم نمدوه للدولة. Activer activer. يا جدك يا جدك، يا ما ماتش خاوتي، ما ماتش هذاك الزومبي. يا حسرة ما يموتش هذا ولا وشنو؟ يا حسرة خرقوا. يا جدك ليك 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 ليك، هذا زومبي ماشي made in China، هذا زومبي حر ما حبش يموت. لك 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 يا جدك يا جدك يا جدك. What is the fuck? What is the زح? What is the زح? What is the زح? Obtenir le vaccin. Voilà قال لي لازم تروح تحوس على ال vaccin. كي ما حبش يموت هذاك. ايه جابوا اسمه، جابوا هذاك المريول مسموم هذاك الكلب. وراني هنا. خصني كاش عفسه واقيلا باش نفتح هذا الباب. ليك ليك. اوه هذه كاع تحت سبيطار. هذا هو ال sous-sol اللي كانوا يحكوا عليه، اللي قال لك مخبيين فيه، يخدموا فيه الطبيب وكذا. وشنو هذا؟ Règlement intérieur de NEST 2. NEST 2 اصبر دقيقة. Les objectifs de sous-sol. اوه هذا عرفتوا شنو هذا؟ عرفتوا هذا وشنو هذا؟ ماشي sous-sol. شفتوا نهار اللي لعبنا في Resident Evil 2 يا اخي كان كاين مخبر تحت البلاد. هذا مخبر واحد اخر ثاني يا اخي، مخبر تاع Resident Evil 2 اسمه NEST. هذا NEST 2 تما كاين مخبر تاع Umbrella تحت سبيطار. كليب كليب ما يحشموش. غنشتمنى دروج نروح نشوفو واش كاين. ليك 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 يا ليك ليك ليك. هادو كاع الطب هادو مساكن les médecins. طبيب ميت. ليك ليك مخبر. شنو هاد الحس؟ شو راهي صرات حاجة في المخبر هذايا؟ شو راهي صار يا عفسه؟ ليك الدم يا حسرة، ما تقولش غير les zombies هذوك الواعرين. شنو هذا؟ ما كاين والو هنايا. وشنو هذا؟ يا جدك شوف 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 هنا يرجعوا لعباد des zombies. يا جدك ليك ليك ليك. شو هذه؟ مانيش تعرف هنايا. يا حسرة يا حسرة، انا حسب لي بلي نصيب الدواء ونديه، هو لا لا وقيلا لازم نخدمو. يا حسرة شنو هذه؟ Article de la synthèse du vaccin. Voilà هاد الورقة عندها شغل توري لك واقيلا كيفاش يخدموا ال vaccin. يا حسرة لازم نخدم انا ال vaccin. معليش ما تقلقوش، ما تقلقوش. احسن gamer يعرف يخدم ال vaccin، بس خاصة في كلش انا ما تخافوش. وشنو هذه؟ وشنو هذه؟ Déverrouillage généré avec succès. Qu'est-ce que c'est que ça؟ Flash disque. Clé de déverrouillage retirée. Flash disque. واش غندير بجدو انايا؟ حسن نشوف دقيقة، نشوف هاد ال flash disque تاع واش. اوه خلاص فهمت، هذا يفتحوا به البيبان. OK انا حسب لي flash disque مع غير بالغناء هو. شنو la تاع بكري تاع دير حسي des flash disque ويقول لهم يقول عمر لي فيه غنى. ايه خلاص اني فهمت، هاد واسمو هذاك شغل نفتح به البيبان وراه كاين باب مغلوق، تسمى normalement نفتحوا بال flash disque. OK normalement هنا راه كاين باب وخلينا نقدر نفتحوا به. استنى تشوف، استنى utiliser. Gamer. يا جدك زومبي. استنى دقيقة، استنى تشوف دقيقة يا البغل. يا جدك الزومبي هذاك الفرطاس. يا خوتي راهي معمرة. يا بزوج. استنى نشوفو من واش كاين. نسمع فيه جدو الحلو في البغل، بن البغل الكلب الخرا قاعد تثبت على الدنيا والدين. اصبر دقيقة. يا جدك شوف واش داير شغل المومي يا زح. يا جدك واش كاين منا؟ واش كاين هنا؟ سلاح برك. OK يا رب. او كاين منا باب، او كاين منا باب. واش كاين منا؟ واش كاين هنايا؟ اوه خاوتي راه باغي يمدوا لي في ال munitions، مش عارف كاع واش راح يصرى. يا جدك يا راح تصرى حاجة عباك، راه باغي يمدوا لي في السلاح على بالك. والله. وشنو هادو؟ PC gamer. ماشي وقتك. كاينه حاجة هنايا. قالت لك هنا كاين ما ماتش الكلب. Alimentation بصح تاع واش في كاع وقتك نحلو في الكلب من الكلب. ما فهمتش شنو هذه اللي زعما بالاحمر. OK والله غير عرفتها parce que الاخرين شفتهم شاعلين بالاخضر ودي بالاحمر. Gamer. وشنو هذا؟ ايه فتحت الباب. فهمت فتحت الباب اللي كان مورايا. C'est bon. Activer قبل ما يبومبارديو جد باب. انا الحلوف من الحلوف. Déjà حنا رانا عايشين هنا في بلادنا الله يبارك زينة وزيد يبومبارديونا. زعما شغل راهي صاريه في الجزائر. يا جدك شوف. مع ديك les zombies هذوك. وانا نقول علاش راهم يمدوا لي سلاح، ما تقوليش راح يخرجوا لي هذو. Voilà هنا يفابريكيوهم، هنا يخدموهم. يا جدك شوف. يا جدك يا حسرة. وانا نقول علاش راح يعطي له سلاح، دوك يخرجوا فيا واقيل. يا حي يا حسرة، انا حاب نبول ماشي كاع وقت البوله تاع الخرا تاع شكوبي. والله ما نروح، نزيد نصبر شوية من بعد نروح باش ما نضرش رايح وجاي. Bon ليك معمره ليك. يجيب لك خلعه ان شاء الله الكلب ابنك. يا جدك جو قاعد. خطوة جدي. ليك هذاك الفور راه خارج منه. ليك خطي جدي الحلوف. Bon بنايا واش كاين؟ واقيلا هنا نصيب هذيك العفسة اللي نحوس. اوه ليك هكذا خدموا عادل سويسي. وشنو هذا؟ نسمة حاجة يا حسرة. مشي كاع وقتك، امشي لامك امشي. وشنو هنايا؟ وشنو هنا؟ وشنو هذه؟ واقيلا هذه اللي نخدم بها الفير. OK والله ما على بالي. قلت لكم OK بصح والله ما على بالي كاع واش صرا. Bon لي خاي جبنا هذيك العفسة هذيك، بالك هذيك اللي نخدموا بها الدواء تاع الفيروس. دوك نروحو. يا حسرة. Activer. انا حس سمعت حاجة. OK راح. يا جدك. جدك تخلعت والله غير تخلعت. Activer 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 activer. Normalement هذيك نخدم بها الدواء واقيلا، على بالك واقيلا نخدم بها l'antidote صح؟ يا حسرة دوك لازم نحوس واقيلا على واحد اخرين كيما هذيك. قلت لهم j'ai sauté une étape شغل فاتت مرحلة تما، واقيلا دوك لازم نحوس على زوج واحد اخرين واقي كيما هذوك. من الفوق ما رحناش. شنو هذا؟ لك هاد les sachets ليك منا ما جيناش، جينا منا ولا ما جيناش؟ لا je pense pas لي جينا منا. عندك voilà. Okay. Gamer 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 gamer. Activer activer. استنى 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 دقيقة، استنى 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 استنى. كنتي راكدة بخير راكدة يا الحمارة. شنو هذا؟ Demande d'autorisation d'armement. Okay je voudrais demander. Okay هذو اللي يخدموا لهنا يديروا une demande ل Umbrella، قالوا لهم لازم تعطونا سلاح parce que هذاك الزومبي هذاك اللي يجيك شغل مسلوخ، قال لهم واعر بزاف وواعر باش نقتلو، لازم تعطونا سلاح spécial. Okay يا ربي تمشي يا ربي، مش حاب نعاود نروح والله، déjà ما عرفتش منين نروح كاع. هذا هو هذا هو. حسرة واش راح ندير لجدو بابا الحلوف انايا؟ وين راح نصيبو انايا؟ One eternity later. Je pense عرفت واش ندير. نهار اللي رحت نجيب هذيك la capsule الزوجة، القرعة الزوجة، واش قال لك؟ قال لك بلي كي تخلط les capsules مع بعض تعطي لك عفسه ولا ما على باليش. Bon صبر شوف دقيقة نسيو نخلطوهم ونشوفوا بالك تنجح. Parce que ما فهمتش est-ce que كاينه قرعه troisième. Gamer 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 voilà. اصبر شوف نسيو هكذا normalement. يا ربي يقبلوها يا ربي يا ربي قبلوها. بصح شنو؟ ما فهمتش. لازم نديرهم كاع في ال50، لازم يكونوا كاع في niveau واحد. Bon على ربي ما باش كاع واش راني ندير، اني غير نعبز وخلاص، اني غير نلبز هكذا. Mid معناتها راهي في النص، هنا low. نلعب فيك شغل نعرف بصح والله ماني فاهم في جدا والو. 7 hours later. Gamer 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 ما باش كاع كيفاش جبتها والله العظيم. واش صرا؟ واش صرا؟ تخدم الدواء. Voilà ها عندك دواء كيما اللي جابوا لي هذاك العميق، ها عندك يشعل الضوء، دواء يشعل الضوء. خلوي هكذا دوك نمدوه للدولة ما يبومبارديوناش ويخلو جدنا tranquille. يا حسرة هذا مش حاب يخلي جدي tranquille. واش نحوس من جدي؟ واش نحوس من جدي؟ مش قادر نذبح parce que راهي 3 غير 20. جدك واش صرا؟ عباك اللي تورني la vidéo اللي باش قادر même pas نطبع. شوف شحال الساعة، شوف راهي 3 غير. Bon انا فهمنا باللي عندك Apple Watch. جدك واش صرا؟ ديري دواء ديري دواء. ما باش كاع راه رماني. روحي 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 روحي. البغل البغل راني حاب نسلكك ونسلكني، راح لي بومباردي ولا باش قادر نطبح ولا بني قادر دارهم راكدين. Voilà روحي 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 روحي. صامت صامت جمال جمال. هذا الزومبي normalement اسمه جمال ثاني كيما تاع ال deux. ايوا تيري تيري تيري، حركي تدو حركي تدو. عباك مش قادر نذبح دارهم راكدين ومانيش ماكلني جيعان وني حاب نقول. اطلق جدي اطلق جدي اطلق جدي اطلق جدي اطلق جدي. يا حسرة ما بيش كاع ما بيش. Est-ce que ديري دو ولا ما ديريش؟ روحي روحي روحي. واش صرا واش صرا؟ واش صرا؟ طرطقتو طرطقتو. Gamer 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 gamer. تخلصت عليه غير poulet rôti. Gamer راهم غير يمدوا لي في سلاح. الاحساس تاع ال gamer تاعي راه يقول لي باللي الحالة باش راح تشكر. روحي روحي روحي. جدك شنو هذا؟ شنو هذا؟ قلت لك وراني ليك يا حسرة. قلت لكم الحالة باش راح تشكر، هي ملي بدا ال jeu الحالة ما كانتش تشكر. واش كاين؟ ما حبش يموت ما حبش يموت، باش قادر نذبح. يا جدك هذيك فاش عندي الجدو انايا؟ يا جدك يا موتي وخلاص. يا جدك الفيروس، يا الفيروس الفيروس. اوه جا البريول جا البريول. يا حسرة ديري ال vaccin ديري الدواء. البغل يا البغل يا البغل، راح لي الموت يا البغل. هكذا يعاملوا نساء، هكذا يعاملوا نساء. حمار حمار مريول على كل حال. يا حسر ايه، فهمتكم فهمكم دوك فهمكم. J'enregistre tout ça. OK واش قال لها؟ قال لها اهبطي لتحت ضربي مع هذاك الوحش ونسجل كاع هذاك ال combat ومن بعد نبيعو للناس كشغل باش يشوفوا هذا الوحش كيفاش يضرب، زعما باش يبيعوا لهم هذا الوحش، يبيع لهم هذا السلاح. OK شغل نبيع، قال لهم لما هذا les données، هذه المعطيات باش نمدهم للناس اللي حابين يشروا عليا. OK وقال لك كي تضربي معاه نعطيك الدواء. اصبر دقيقة اصبر. جدك جدك ماشي كاع وقتك، ماشي كاع وقتك، تضرب كثير. وعلي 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 وعلي. ضرب كاع كثير. ضرب كاع كثير، ضرب كاع كثير. جدك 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 ليك يدو ليك يدو ليك يدو. جدك جدك شوف يدو، شوف يدو يضربك بكف تروح لك حاسة الذوق. شوف يدو شوف. اصبر اصبر اصبر. خاوتي هذا ديما كي نضرب له الضر يكونوا راكدين، ما فهمتش علاه. ما عرفش يموت، ما عرفش يموت، ما عرفش. One eternity later. كل ما قلتلوش يجيب ما يقتلني parce que يدير في العز. موت قبل ما يفطر بابا يبغى. يا جدك شعل فيها النار، شوتو. مات مات مات. وش بيه وش بيه وش بيه؟ مات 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 مات. اوه هاو العميق. وش صرا؟ يا حسرة ما عرفش يموت خاوتي. وش صرا وش صرا؟ ليك ليك ليك. يا حسرة ما عرفش يموت. يا حسرة. بات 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 بات. برا برا برا. ها واه واه واه. خاوتي لازم l'activer نقتلو. يا حسرة جو les zombies واحد اخرين. يا حسرة. برا برا برا. اطلق جدي اطلق جدي ماشي وقتك. ولا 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 برا ولك. برا برا برا. اوه ال huit. فهمت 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 فهمت. قال لي tirer، قال لي tirer وراه تاع électricité باش نبليسي. فهمت. اصبر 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 اصبر. برا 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 برا. لازم tirer على هذو تاع électricité باش يطيح كيما ضربت الخطرة الاولى. بصح برا. واه واه. Numéro 8 voilà لازم tirer على هذه. Voilà. بوتي البغل بوتي البغل. 7 hours later. Numéro 6 ورا numéro 6. ايوا voilà. اهبط اهبط اهبط. شوف اهبط يا البغل. اطلق جدي اطلق جدي. برا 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 برا. جدك موت موت. مات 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 مات. اطلق على جدو اطلق على جدو اطلق على جدو. لبس جدو. ما يموتش هذا، ما يموتش واخيلا كاع، واخيلا ما يموتش كاع. هذا هو المسيح الدجال. بي كيفاش دلو درس العقل نحاها له. حبيبي les zombies les zombies والله غير حبيت نشوفك. حبيبي حبيبي العميق هذاك وليت نحبو. جيت راهي ثلاثة، راهي 3 تاع الليل. ان شاء الله برك ما يعرفش بابا. واش دار؟ واش دار؟ اوه رمى عليه l'acide، رمى عليه l'acide باش يحرقو. رمى عليه les spritzers، les spritzers اللي يديروه للتواليت. رمى عليه les spritzers، رمى عليه l'acide حرقو كاع. ايوا هكذا ما يزيدش كاع يضرب جدي. اوه والله غير fort fort هذاك العميق، ناس ملاح. وانتم تسبوا في العميقين حشموا. اوه قلت له البريول وين راه؟ ايه نسيت كاع البريول. عندي في باش كاع وقتك. البريول دالي واسمو، المريول سرق لي واسمو، المريول سرق لي الدواء لازم تصيبو. يا حسرة. صبر دقيقة شفت حاجة شغل كتاب spécification d'une arme. ما فهمتش كيفاش قال لك كاين سلاح ولا خدموا سلاح يستعملوه غير الحالة الطارئة، ولا شغل كاش زومبي ولا كاش واحد يخرج لهم على السيطرة يقتلوه به ولا ما على باليش. اوه واقيلا دوك نصيبو هذا السلاح نستعملوه. OK صح وراني هنايا. ليك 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 يا جدك. ها عندك ها عندك ها عندك. Donne-moi le vaccin, espèce de sale ordure. Voilà، قلت له خلاص، قلت له خليني ضربت مع هذاك الوحش وسجلت ال combat هذيك، سجلت كنت نضرب معاه، دار فيديو. قال له اعطيني، قلت له اعطيني. Allez, jette ton flingue. اوه، ما حبش يعطي له اسمه. يا جدك يا جدك، وش صرا؟ ما حبش يعطي له دواء. وش صرا؟ ما حبش يعطي له دواء، قال له ما نعطيلكش دواء. يا جدك، وشنو هذه؟ خريه، خريه كبيره. يا جدك، وشنو هذا؟ وشنو هذا خاوتي؟ As-tu déjà vu quelque chose d'aussi incroyable؟ وشنو هذا؟ Les données là-dessus pourraient valoir des millions. Mais يا ما ماتش، واخي اللي كي تخلط مع هذاك l'acide ولا رجع كيما هكا. Elle est sur le point d'exploser. Et la vie, ça n'a pas de prix. يا جدك، تخلط مع هذاك ال liquide هذاك اللي طلقوا عليه العميق رجع هاك. اصبر دقيقه، اصبر. قالها dommage، قالها ما نقدرش نسجل هذا الفيديو هذه ثاني parce que هذه المعلومات تقدر تزيد نبيعهم بدراهم كبار. هاك فاهم كيفاه؟ قالها ديت دواء وديت هذوك الفيديو اللي قبل هذه، طبري راسك. Jill. هاو العميق. Il a le vaccin. Et toi alors؟ Écoute, on n'a plus le temps là. دقيقه. Il est arrivé. قلت له روح اجري مورا هذاك المريول، قلت له روح ضرب مع المريول، جيب دواء من عنده وانا نقتل هذا. Préviens. Cette fois, ce sera la dernière. يا جدك، شو كيفاش رجع داير؟ يا جدك، كيفاش عندي الجدول هذا؟ ما فهمتش كيفاش عندي الجدول هذا. اصبر اصبر، شنو هذه؟ Ouverture du compartiment. وشنو هذه؟ وشنو هذا؟ اوه، واقيلا هذا هو السلاح اللي راح لازم نقتلو به. Okay، voilà، هذا هو السلاح اللي قريت عليه من قبيل. حبيبي حبيبي، مات مات مات. Veuillez réactiver les sources alimentaires. يا حسرة، مازال ما ماتش. Merde, faut le recharger. يا حسرة، سخن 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 ال processeur. ايه voilà، كم تشوفوا هادو اللي واسمو هاد les batteries. اصبر دقيقه، اصبر دقيقه، خليني نفهمهم. هاد les batteries لازم نطبعهم باش يعاود يبردوها. جدك، كيفاش عندك الجدول هذوك؟ اوه، باقي نتيري على هذوك. Voilà، لازم تيري على هذوك. يا حسرة يا حسرة، راه معمرة. جدك، يبزق يبزق يبزق، او يبزق. وسرة وسرة. اوه، تخاشى، لازم نعمر هذو، لازم نطبعهم هذوك شغل des batteries تاع السلاح، شغل كي تيري يسخنوا. Okay، parce que علاش؟ Alimentation à activer. Voilà، قال لك une source d'alimentation. شتو هذه؟ فتحت بابك، شغل تفتح بهاد العفايس هكذاك، عرفتها. يا حسرة، activer activer activer. شفتو من قبيل اللي كنت راح نفتح الباب، باب ثاني يتفتح هكذاك شغل ب électricité. Activer. Quoi qu'il le faudra. آه ربي ما يا حسرة بزت. Alimentation à activer. يا حسرة، شفتو خاوتي اللي فتحت هذاك الباب هذاك؟ ويمسك ويمسك. يا جدك، رجع شجرة. شجرة، خدم شجرة. يا جدك، كيفاش ولا داير؟ شوف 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 شوف، وراي وراي، كش ما بقات واحد اخرى نطرطقها. Voilà، هاي batterie، هاي batterie ليك. شفتوا اللي فتحت هذاك ال portail من قبيل بهاد العفايس تاع électricité؟ ما عرفتها parce que علاش؟ انا كي تريد بسلاح، واش قال لك؟ قال لك la source d'alimentation سخنت سخنت. زيدي زيدي، voilà. D'alimentation sont يا جدك، لا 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 لا، activer activer activer. pas comment te calmer. Activer activer activer. يا جدك، كيفاش رجع داير؟ برا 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 برا. وسرا وسرا وسرا. يا حسرة، ما تقولش عاود سخن، ما تقولش عاود سخن سلاح. اوه، مات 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 مات، واقيل مات. واش ندير؟ ما فهمتش. قال لك avancer. وسرا وسرا، في فمو في فمو. موت موت يا بغل، موت موت. مات مات مات. كبر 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 كبر. ليك ليك ليك، تقول لي هاد كبير. Voilà، والله غير عرفتها parce que علاش؟ كي تيري بلي خطره الاولى قال لك بلي source d'alimentation، شغل هذوك les batteries سخنوا كيف كيف كيما الباب، شغل كي تطبعهم يتفتح الباب. Okay، يهضر العميق، شو داير فيها مع هذاك المريول؟ ان شاء الله برك يسمنا عنده دوا. وين نروح؟ وين نروح؟ منا؟ لا لا، ماشي منا، ما نقدرش نروح مثلا. Voilà، هاي طريق خاوتي. عباك انا اذا عاود حيا مور غادي نحبس جد ال gaming. طبعا ما نحبش ال gaming، نعاود قلت له انا هو احسن gamer. نروح. روح. اوه les clics تبع واسمو تبع ال laboratoire تاع Resident Evil 2. يا جدك راح يتهدم كلش، قلت له ان شاء الله برك. عبك ايه نسيت كاع. عبك بلي كل ما نحكموش ما نديرش ال vaccin، دي دواء يطردقوا البلاد. يا جدك نسيت كاع بلي حين يبومبارديونا. اوه العميق مات. اوه العميق مات. كلب تضرب مرة يحلوف. عطاني فيروس. واش دار؟ دوك يبومبارديونا كاع. اوه اصبر دقيقة. قال لهم ال client تاعي السيد اللي يخدم عنده قال له بلي ما تخليش Umbrella، قال له لازم Umbrella كاع تتهدم. انا بيع كسر الدواء. جدك تيرو ال missile. هارب في الكوبتير. ماشي كاع وقتك نيفي. شوف كيفاش داير، شوف يهودي الكلب. اوه ما باتش العميق. les zombies اضرب جدو. يا حسرة تيروا ال missile راك باش يهربوا في ثلاثة مع بعض. لا اضرب جدو. جدك. اوه قالت تيري، قالت له راني خايفة نتوشيك. تيري على جدو تيري. معليش خلينا نهربوا. شوف المهارة تاع احسن gamer في gamer. حسبالي قتلت غير الاخر توشيتهم في زوج. اسمح لي normal. ابدا يزوخ. ليك الكلب ليك. شفت كيفاش يقول لك المريولين هما الواعرين على العميقين، بصح في الاخير العميق انتصر على المريول. هذا درس لكم. ما عرفتش شنو العبرة من هذا الدرس، بصح هذا درس لكم. OK قلت له شكون اللي عاد من تخدم نتايا؟ اوه قال لك كنت عاوديني نقول لك عاد من راني نخدم ونخلص لك واش تحبي. كلبه كلب. تلفت لي والله غير اني متاثر. قال لك كنت تخليني نموت ما تعرفيش كاع عاد من راني نخدم. اوه اضحك. شوف كيفاش داير شوف. اوه عبك تيرو ال missile. ها ما ربحت ما والو. كون عطيت لي الدواء ورانا هربنا كاع مع بعض. حلوف واش صرا؟ شابه. اوه ها عندك ال missile، هاو ال missile. دايما الله في ملكو. يا جدك ربح غير العيب هذاك المريول. ما تقولش برك راح تحبي الهليكوبتر، يا جدك. يبان لي دخل غير في دوطانه برك، دخل يجري كان يسوق يجري دخل في دوطانه. غابل على بالي خلاص برك هما ترنكو. ايه واش صرا؟ C'est enfin terminé. واخيرا la fin تاع ال jeu، واخيرا la fin خاوتي. Adieu Raccoon، voilà la fin. حبيبي. اوه قلت لهم حكمني ال vide، حكمك ال vide يا حلوفه. حكم ال vide، كرهت. تما كان عاجبك الحال واش كان صاري كلبه. هاي القرعة تاع الفيروس، تاع الدواء تاع الفيروس، بصح فارغة تكسرت. اوه la fin خاوتي، la fin. اصبر تشوف. كبر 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 كبر. عافاك حسيت واحد العفسة شغل ماكش حابو يكمل ال jeu، شغل تلمو كنت عايش معاهم ولا. قلت لهم ندير كاع المجهود تاعي باش نحبس Umbrella. OK هاي القرعة. OK ايه واش كاين؟ كش عفسه؟ كش ما تقولوا لنا؟ حسب لك ما حيعطيني كش معلومة، كش عفسه في التالي هكذا يزيدوا يشوقونا بها، فاهم كيف؟ حبيبي gamer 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 كملنا ال jeu. عبك قلت لهم باللي شغل حسيت sensation تاع vide، شغل كاع واش عاشت من بعد كمل كلش، وانا شغل والله العظيم شغل انا حسيت ال vide parce que شغل tellement لعبت هذا ال jeu، شغل حسيت روحي كنت عايش معاهم ودوكا كمل ال jeu. Mais معليش حبيبي، اوجي Resident Evil 8 وراح تتبردل. Gamer gamer l'équipe لحقنا la fin تاع la vidéo، ما كنت حابو يكمل ال jeu والله. حسيت شغل سماطه، شغل vide، راح نتوحش هذيك الملاك اللي كان، نتوحش هذاك العميق المريول هذاك، ما نتوحش جدو. Bon عبال بلي راكم تسقسوا، راكم تقولوا يوسف شكون اللي عجبك Resident Evil 2 ولا Resident Evil 3؟ على بالي بلي ماكم تسقسوا ما والو، واحد ما يحوس عليا، انا حزين. انا حزين. عجبني Resident Evil 3 في الجرافيك، عجبني في ال personnage هذاك تاع العميق parce que ما كانش كاين normalement في Resident Evil الاول. لا ما خافش روحي نكذب، اذا كنت غلط صحوا لي في commentaire. Mais حسيتو شغل شوية فارغ par rapport à 2 شغل حسيتو معمر عليه في l'histoire، راك فاهم. Mais bon globalement عجبني ال jeu، تعرفوني نحب les jeux تاع Resident Evil. نتلاقاو ان شاء الله السمانه الجاية في Resident Evil 8، دعوا برك ربي ان شاء الله يلحق سيدي. Mais bon وراك رايح، وراك رايح، اصبر اصبر، انت هرب directement، واش بيك مازال ما كملتش الفيديو. دير la souris هنايا، دير la souris هنا، c'est bon ديتها. Abonner abonner، لو كان ما تابونيش ما نلعبش Resident Evil 8. Nobody cares.